بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. نبدأ على بركة الله بالموازاة مع درس الأعداد العقدية، درس الدوال الأسية بطبيعة الحال. إذا نزولا عند رغبة كثير من التلاميذ بطبيعة الحال. إذا سنبدأ الفقرة الأولى في الدوال الأسية النيبيرية، كيف نحل معادلة مترجحة ونظمها تشتمل على الدالة الأسية النيبيرية وأيضا الدالة الأسية للأساس أ. إذا محتوى التمرين رقم 1: حل في R المعادلة إكسبونونسيال دو إكس ناقص إكسبونونسيال إكس زائد 6 تساوي صفر. السؤال الثاني: ألف، حل في R المتراجعة إكسبونونسيال دو إكس موان 5 إكسبونونسيال أو إكس بليس 6 سيبيريور أو إيكال 0. السؤال باء: استنتج مجموعة تعريف الدالة F المعرفة بجذر مكعب إكسبونونسيال دو إكس ناقص 5 إكسبونونسيال إكس زائد 6. وأخيرا 3: حل في R مربع النظمة التالية: 3 إكسبونونسيال 1 ناقص إكس ناقص 5 إكسبونونسيال دو إيكغيك زائد 2 إيكغيك زائد 1 تساوي ناقص 14. و 9 إكسبونونسيال 1 ناقص إكس ناقص 6 إكسبونونسيال 2 إيكغيك زائد 1 تساوي ناقص 6. الآن مع الترجمة بالنسبة لتلاميذ الخيار الفرنسية. L'objectif de cette séance, donc on va commencer bien sûr en parallèle avec la leçon des nombres complexes, les fonctions exponentielles. Donc nous commençons bien sûr par le premier chapitre: comment résoudre une équation ou bien un système contenant l'exponentielle népérienne, la fonction exponentielle népérienne, ou bien la fonction exponentielle à base A, bien sûr. Donc, le contenu de l'exercice numéro 1: résoudre dans R l'équation exponentielle de x moins 5 exponentielle x plus 6 égale à 0. Deuxièmement, petit a: résoudre dans R l'inéquation exponentielle de x moins 5 exponentielle x plus 6 supérieur ou égal à 0. Petit b: on déduire l'ensemble des définitions de la fonction f définie par la racine cubique de exponentielle de x moins 5 exponentielle x plus 6. Et enfin, résoudre dans R carré le système 3 exponentielle 1 moins x moins 5 exponentielle de y plus 1 égale moins 14 et 9 exponentielle 1 moins x moins 6 exponentielle de y plus 1 est égal moins 6. نتطرق إلى الحل. إذا أولا لنحل في المعادلة. بطبيعة الحال المعادلة إذا فهي تكافئ إذا إكسبونونسيال إكس أو كاري ناقص إكسبونونسيال إكس زائد 6 تساوي صفر. إذا أنصح التلميذ بطبيعة الحال أن يتبنى طريقة تغيير المتغير. نضع إكس كبيرة تساوي أو إكس. إذا المعادلة التي سأرمز لها 1. إذا 1 تكافئ بطبيعة الحال إكس كبيرة مربع ناقص 5 إكس كبيرة زائد 6 تساوي صفر. إذا بهذا ننتقل بطبيعة الحال من دالة تشتمل على الإكسبونونسيال إلى معادلة إذا لا تشتمل على الإكسبونونسيال التي رأينا في الجذر المشترك. إذا نقوم بحساب المميز. دالة تساوي ب مربع ناقص 5 مربع ناقص 4 أسي سي تساوي 6. إذا تساوي 25 ناقص 24 تساوي 1. إذا هذه تستلزم إكس كبيرة تساوي ناقص ب أي ناقص 5 زائد جذر مربع 1 على جوج على 2 تساوي 3 أو إكس كبيرة تساوي 5 ناقص 1 على 2 تساوي 4 تساوي 2. حذاري من أخطاء السهو. إذا لا نبحث عن إكس كبيرة، نبحث عن إكس صغيرة. إذا نعوض إكس كبيرة بقيمتها فنجد إكس إذا تساوي 3 أو إكس تساوي 2. وندخل على الدالة الأسية دالتها العكسية ln دالة اللوغاريتم النيبيري. إذا تساوي إكس ln 3 أو ln إكس أي إكس تساوي ln 2. إذا مجموعة الحلول S هي الثنائية. إذا ln 2 ln 3. الآن إلى المتراجحة ألف. إذا بالنسبة للمتراجحة بطبيعة الحال إذا سوف نستعمل السؤال السابق. بطبيعة الحال أنصح التلميذ إذا أراد أن يتقن بطبيعة الحال المتراجحة ويتجنب الأخطاء أنه يقوم بالتعميل ثم جدول الإشارة.
إذا كيف نعمل بطبيعة الحال؟ إذا لدينا بفضل السؤال السابق، إذا بتبني نفس تغيير المتغير، إذا إكس مربع ناقص 5x زائد 6 حسب خاصية رأينا في الجذع المشترك هي أ عامل لإكس ناقص أحد الحلول إكس ناقص الحل الآخر، إذا إكس ناقص 2 عامل لإكس ناقص 3. نعوض إكس بقيمتها فنحصل على تعميل العدد اكسبونونسيال دو إكس، إذا اكسبونونسيال دو إكس ناقص اكسبونونسيال إكس زائد 6 فهو يعمل اكسبونونسيال إكس ناقص 2 عامل ل إكس ناقص 3. إذا من هنا نحدد جدول الإشارة ونستنتج إذا جدول إشارة بطبيعة الحال العدد إكس ناقص 2 إكس ناقص 3. بطبيعة الحال جدول الإشارة إذا علينا تحديد حلي المعادلة إكس ناقص 2 تساوي 0 و إكس ناقص 3. إذا إكس ناقص 2 تساوي 0، إذا فهذا يكافئ أن إكس تساوي 2، إذا يكافئ بإدخال ln إكس تساوي ln 2. ونفس الشيء إذا إكس ناقص 3 تساوي 0. إذا هذا بطبيعة الحال قمنا به سابقا، أقوم بتكرار ما فعلناه سابقا. إذا هذا يكافئ إكس تساوي 3، إذا يكافئ أن إكس تساوي ln 3. ومن هنا نستنتج جدول الإشارة الذي سيعطينا مجموعة حلول المترجح. بطبيعة الحال يجب مراعاة مجموعة التعريف. إذا بالنسبة للدالة الأسية فهي معرفة على R، إذا مجموعة التعريف هي فقط مجموعة التعريف الدالة المتواجدة فوق الدالة الأسية أي E، وبما أن فوق ال E فقط ذوي الحدودية إذا فهي معرفة على R. إذا بطبيعة الحال يجب ترتيب الحلول من الأصغر إلى الأكبر. إذا الأصغر ln 2 ln 3 ثم إشارة إكس ناقص 2 إكس ناقص 3 ونستنتج بطبيعة الحال الجداء. إكس وهنا بطبيعة الحال 0. إذا بطبيعة الحال يجب مراعاة إشارة معامل إكس. إذا بطبيعة الحال على اليمين إذا فهو موجب وسالب، هنا معامل إذا ينادي في ln 3 معامل إكس واحد موجب، إذا على اليمين موجب، وهنا سالب سالب. السالب في السالب موجب، الموجب في السالب سالب، الموجب موجب. إذا نريد بطبيعة الحال المجال أو المجالات التي يكون فيها هذا العدد موجبا، إذا بطبيعة الحال في هذا المجال وهذا المجال. إذا هذا يستلزم أن S إذا تساوي ناقص ما لا نهاية ln 2 اتحاد بطبيعة الحال اتحاد ln 3 زائد ما لا نهاية. إذا أنصح دائما بالنسبة لأي مترجحة تغيير المتغير ثم جدول الإشارة تجنبا للأخطاء الكثيرة الشائعة عند التلاميذ. إذا بالنسبة للسؤال باء بطبيعة الحال السؤال باء تحديد لنحدد df f لإكس ينتمي لآ، بمعنى أن إكس يكون له صورة بالدالة F إذا فقط تحقق الشرط وهو اكسبونونسيال جوج إكس ناقص 5 اكسبونونسيال إكس زائد 6 أكبر من أو تساوي 0. وبفضل السؤال السابق سؤال ألف إذا إكس يجب أن يكون ينتمي لناقص ln 2 اتحاد ln 3 زائد ما لا نهاية. إذا هذا يستلزم أن df تساوي ناقص ما لا نهاية ln 2 اتحاد ln 3 زائد ما لا نهاية. الآن مع الترجمة. Donc on va bien sûr traduire la solution en français. Donc pour résoudre l'équation, tout d'abord il faut remarquer que notre équation s'écrit EX au carré moins 5EX plus 6 égale à 0, ce qui va nous pousser à poser bien sûr grand X égale exponentielle X pour avoir une équation du deuxième degré semblable aux équations qu'on a vues au tronc commun. Donc il suffit de bien sûr
d'utiliser le discriminant et on aboutit facilement, bien sûr, à deux solutions distinctes, grand X égale 3, grand X égale 2. Donc, il ne faut pas oublier qu'on cherche petit x et non pas grand X. Donc, il faut revenir une deuxième fois à petit x. On remplace grand X par sa valeur et on trouve Ex égale 3. Donc, en faisant entrer ln, qui est la bijection réciproque, on trouve x égale ln3 et x égale ln2, d'où l'ensemble solution, c'est la paire ln2, ln3. Deuxième petit tas, donc je conseille chaque élève pour résoudre une équation, bien sûr, d'adopter la technique de changement de variable, de factoriser et bien sûr de dresser le tableau de signes. C'est la méthode la plus facile, plus fiable et efficace, bien sûr. Donc, d'après la question précédente, le trinôme x carré moins 5x plus 6 se factorise x moins 2 fois x moins 3. On remplace et on trouve exponentielle de x moins 5 exponentielle x plus 6. C'est le produit de ex moins 2 et x moins 3. Donc, il suffit de dresser le tableau de signes du produit ex moins 2 et x moins 3. Ex moins 2 s'annule en x égale ln2, ex moins 3 s'annule en x égale ln3, d'où le tableau de signes. Donc, x moins 2 s'annule en ln2. À droite, c'est le signe du coefficient de x qui est égal à 1 positif, à gauche négative. Idem pour x moins 3 s'annule en ln3. Donc, le moins multiplié par moins, c'est le plus par le moins, plus par le plus, c'est plus, et enfin, on aboutit à l'ensemble solution. Donc, le nombre, bien sûr, il est positif sur la réunion des deux intervalles. Petit b, c'est une petite déduction. Donc, la racine cubique appartient à R. Autrement dit, fx appartient à R, c'est-à-dire x a une image par f, si et seulement si. Ce qui est à l'intérieur de la racine cubique doit être positif. C'est-à-dire ex moins 5, ex plus 6 supérieur ou égal à 0, d'après la question précédente. Donc, x appartient à la réunion des intervalles, d'où df égale moins l'infini, ln2, union ln3 plus l'infini. Donc, voilà pour, bien sûr, la partie numéro 1 de cet exercice. Soyez au rendez-vous pour la partie 2, pour la résolution du système. إذا بهذا نكون قد أنهينا الجزء الأول من تمرين رقم 1 في الدوال الأسية. كونوا في الموعد مع جزئه الثاني والأخير بالتوفيق إن شاء الله. لا تحرمونا من صالح دعوتكم لنا ولوالدينا.